لا انا هقول لك لا. يا بتاعت الشباب، يا بتاعت الشباب، انا عارفك بتركب عربيات وفيزا، يعني حرام عليك يا شيخه اتقي ربنا. انت ايه كل شويه؟ انت عايزه تعمل ايه طب يا ياسين؟ عايزه اتكلم بنات بس، بنات مش ولاد. طب خلاص قول له واحد انا هكلم بنات بس. احا ده انا كرهتها، اول ما عرفتها كرهتها. قول له مش هعمل ده وانا كده. صغير كنت مش عارف ان كل ده هيحصل. بعدها. انا كنت مش عارف ان ده هيحصل. هو ما كانش يعرف ان هي هتعمل فيه كده. يا بنتي وانا كنت قد الصوره دي كنت مش بشوفك كده والله العظيم، والمصحف ما بشوفك وطي كده. صوتك، طب وطي صوتك.